السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير. بغيت اليوم نشارك معكم واحد قنيدره ديال بنات صغار، هي بنص طوق بالكوزه. شوفوا بنص طوق جات زوينة، مبتة فيها الحجيرات. نتمنى لكم تبان لكم مزيان وتعجبكم. جات زوينة. واليدين ديالها حتى هما، ها هما كيفاش جات، حتى هي بنبته بالعقيق. العنياق ديالها ها هو حتى هو فحالو فحال اليدين، فيهم الحجيرات حتى هما. هاد البنيته عندها 3 سنين ونص. جات هاد القنيطره زوينة، والبنات كيعجبهم التقليدي. بنيته عجباتها بزاف، فرحانة بها. وزدنا شينا لها هاد بليغة، بليغة حتى هي فيها الحجيرات. شوفوا كتعرف الدراري الصغار، البنيته الصغار كيعجبهم الطالون. جبت عالية شوية. شوفوا كتعجبهم البنيتات الصغار، كيعجبهم داكشي. البنات الكبار كيعجبهم شي حاجة عالية الطالون. نتمنى لكم تعجبكم هاد القنيطره ديال البنيتات الصغار. تكتبوا لي في التعليقات وتقولوا لي كيفاش جاتكم هاد القنيطره. وشكرا والسلام عليكم.